Bonsoir, j'espère que vous allez bien. كيف ما طلبتوا مني في لو كومونتير انني نصاوب لكم بريزونطاسيون فرونسي انا صاوبتها لكم في هذا الفيديو صاوبت لكم بريزونطاسيون فرونسي اللي هي سامبل ديتايي وعليكم نتوما تختاروا منها اللي بغيتوا وتصاوبوا وحده خاصه بكم وبالاضافه لهذا الشيء صاوبت لكم لا ريبونس اون فرونسي على السؤال اللي كيسولوك pourquoi vous avez choisi le métier d'enseignant يعني علاش اخترتوا مهنه التعليم كيفاش نجاوب عليها باللو فرونسي. On commence. Présentez-vous, خصكم تعرفوا بانكم ملي كيقول لك présentez-vous فانتم يعني مطالبين في هذه البريزونطاسيون ديالكم يعني dans votre présentation vous devez parler de اولا نهضروا على لاج ديالكم لا فيل يعني قبل ما نهضروا على لو نون لو برينون نهضر على لاج يعني من بعد ما بريزونطيت لو نون لو برينون كتهضر على لاج ديالك على الفيل اذا كنتي انت من مديريه ودفعتي في مديريه على فوتر كورسوس يعني كتهضر على الفورماسيون يونيفرسيتير ديالك على فوز اكسبيريونس و فوتر بروجي دو فان ديتود هنا كتهضروا على البي اف ديالكم مشروع التخرج ديالكم كتهضروا على شنو استفدتوا منه وشنو لي فالور اجوتي اللي تقدر تاخذوا منهم وتضيفوهم للتعليم. وواحد لو بوين واحد اخر يمكن لكم تزيدوها سي بوسيبل انكم تهضروا على les traits de caractère يعني vos traits de caractère les raisons qui vous poussent تهضروا على شخصياتكم الصفات اللي عندكم وتهضروا على السبب اللي يخليكم تختاروا مباراة التعليم. On continue. Tout simplement في كاع لي بريزونطاسيون كاين on commence par je m'appelle كتهضروا لو نون ديالكم يعني سي زعما si vous voulez te poser la question نتوما كيف تدخلوا المقابله تقول est-ce que je peux me présenter وتقول لهم je m'appelle le nom le prénom plus l'âge يعني تقدر تكتب AG2 ولا جي لاج 2 وهنا تهضروا على السيتوياسيون فاميليال ديالكم واش نتوما سيليباتير ولا في ماريي اكسيتيرا. وكاين طريقه اخرى سواء نقول جو مابيل سواء نقول جو مي بريزونت ا فو محمد كذا وكذا اجي دو مونسيوني لاني يعني لاج ديالي نمونسيوني ونكمل. من بعد ما درت على المعلومات الشخصيه ديالي هنا غادي نهضر على جي ديكروشي مون باك يعني من بعد ما خديت الباك جي ديكروشي مون باك ونمونسيوني l'année ou نقول après l'obtention après mon obtention du baccalauréat en يعني من بعد ما حصلت على البكالوريا ديالي en كتمونسيوني هنا l'année on continue هنا عندك كاين هذا لو بوين تقدر تهضر على j'ai décidé de poursuivre mes études supérieures à la faculté ونمونسيوني le nom ديال la fac و dans la filière يعني الشعبه نمونسيوني هنا لو نون ديال الشعبه الاسم الشعبه اللي عندي ولا نقدر نهضر على هاد لا فاك بطريقه اخرى j'ai commencé mes études supérieures à la faculté ونمونسيوني لو نون اون مانسكريفون دو لا فيليير وهنا نقول لي فيليير اللي انا تسجلت فيها الشعبه اللي انا تسجلت فيها. هنا واحد المعلومه بغيت نقولها لكم ولا نصيحه بالنسبه للناس اللي عندهم اكسبيريونس قليله ويلا خداو الدبلوم ديالهم من لافاك عطيو قيمه اكثر الاكسبيريونس ديالكم في لافاك وخليوها تبان انها غنيه جدا انكم تستافدوا في لافاك. هنا بحالاش نقول بو ا بو جو مي سوي باسيوني بور بليزيور ماتيير تيل كو هنا تقدر تقول بانني بداو كيعجبوني بزاف ديال لي ماتيير ميم بديت لي زيتود سوبيريور بداو كيعجبوني بزاف ديال لي ماتيير بحالاش تعطي لو نون ديال الماتيير اللي بدات كتعجبك و alors je me suis aperçu que la voie que j'ai choisie est la bonne. من بعدها انا دركت بانني اخترت الطريق الصحيحه واخترت الشعبه اللي كتعجبني واللي ان شاء الله غادي نتوفق فيها. هنا من بعد هنا تقدر جي باسي يعني كتمونسيوني لو نمبر ديال لاني اللي باسيتي في لافاك اي هنا كتهضر على لافاك شنو علماتك دونك il m'a appris l'organisation واسبوني هنا داير لكم organisation علاش هنا مونسيونيت لورغانيزاسيون بليزيور فوا باش كتبينوا كنبين لكم الدور المهم اللي عند لورغانيزاسيون لان الناس الجوري ولا كيقلبوا على الاستاذ اللي يكون عنده التنظيم لان كنهضر على النقطه بزاف ديال التنظيم بزاف الناس ما عجباتهمش ولكن التنظيم هنا كنهضر عليه بان الاستاذ قادر يخطط ويبلانيفي لي كور ديالو ونظم خدماته. انتم هنا شنو تقولوا تعلمت في لافاك لورغانيزاسيون بار لو في دو سو فير ان emploi du temps à la semaine pour répartir mon temps de révision. هنا في لافاك انا قدرت نتعلم انني ندير واحد السيمانه زمان نقاد الوقت ديالي وهكا غادي نعمل اون بو دير وقت خصصته للمراجعه. جو كونتيني. هنا نقدر نهضر على لافاك بطريقه اخرى نهضر لونطري à la fac c'était génial on devient responsable كنرجعوا يعني كنقدروا نتحملوا المسؤوليه يعني خاصه الناس اللي كيبدلوا من مدينه لمدينه surtout on rencontre de nouvelles personnes se débarrasser de la timidité mais كنتلاقاو بناس جداد كنتعلموا اننا نتخلصوا من الخجل. aussi j'ai appris comment travailler en groupe
pour se former ensemble. تعلمت اننا كيفاش نخدموا في مجموعات باش نكونوا مع بعضياتنا corriger les uns les autres et partager l'information. تعلمنا نتقاسموا l'information. هنا من بعد 3 années ولا 3 ans plus tard يعني من بعد ما ثالث لا فاك j'ai obtenu ma licence. هنا كتمونسيوني واش هاد لا ليسونس فوندامونتال بروفيسيونيل اللي خديتها. Après cette carrière universitaire j'ai commencé من بعد هاد الكارير يونيفرسيتير اللي عندي المشوار ديالي في الجامعه j'ai commencé يعني من بعد ما ثالثتي وخديتي لا ليسونس j'ai commencé. هنا كتهضر على لي ستاج ولا بالنسبه للناس اللي مثالهم من لافاك ومشاو خدموا في ايكول بريفي يقولوا هنا من بعد ما خديت لا ليسونس جي ديسيدي دونسيني دون اون ايكول بريفي بور اوبتونير اون اكسبيريونس بروفيسيونيل. مشيت قررت في مدرسه خاصه باش تكون عندي تجربه وخبره في الميدان. وهنا غادي تو سامبلومون كل واحد خصو يهضر هنا il faut parler des stages c'est tout. كل واحد يهضر على لي ستاج ديالو. هنا غادي تهضروا على البوين اللي هما فور في شخصيتك. دونك جو سوي ديناميك et l'écoute active c'est un de mes points forts. هنا تقولوا بانك انت نشيط والاستماع يعني حسن الاستماع هو يعني مش انك تسمع مزيان يعني ودنك خدامين مزيان. دونك الحسن الاستماع يعني انك كتقدر الاخر وعندك ادب الحوار. دونك حسن الاستماع اللي عندي c'est pour cela que je souhaite écouter les besoins des élèves et comprendre leurs lacunes. يعني انا بهذا يعني هذا السماع اللي عنده هذا لو بوين فور ديال ليكوت اكتيف بغيت نوظفها انني نسمع لي بوزوان الحاجات ديال الاطفال ونفهم الثغرات ديالهم. سؤال اخر يقدر يطرح عليكم ولا ماشي تطرح عليكم نتوما خصكم تكونوا متوقعين ان هادشي pourquoi êtes-vous là. علاش نتوما هنا تقدر تقولوا je suis là pour apprendre et mettre mes compétences au service de l'enfant et comme je suis quelqu'un aimable, ponctuel, actif, j'ai une voix calme et rassurante et je serai Inch'Allah à la hauteur de vos attentes. Et je serai Inch'Allah à la hauteur de vos attentes. هنا قلت لهم بانك انت انا هنا باش نتعلم باش نحسن المستوى يعني من المهارات ديالي ونوظفها في خدمه الطفل. لو انا بما انني شخص يعني حبوب يعني كنقولوا حنا محبوب جدا بونكتويل واكتيف فانا عندي واحد الصوت اللي هو كالم وراسيورونت اللي هو واضح جدا ويعني كيلمح ولا كيبين الثقه. هذا الشيء غادي يخليني ان شاء الله نكون في المستوى المطلوب. Mes qualités et défauts, la base de mes qualités et défauts, je ne mettrai pas mon expérience en avant. تقولوا هنا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش اكسبيريونس يقول لهم je ne mettrai pas mon expérience en avant. ما غاديش نقول لكم mon expérience en avant ما غاديش نعطيكم تجربتي en avant. ما نهضرلكمش على التجارب ديالي en avant حيت انا عندي قلال parce que je n'ai très peu عندي شويه ديال l'expérience mais ça n'empêche pas d'être quelqu'un وهذا الشيء ما كيمنعنيش انني نكون quelqu'un de mature يعني quelqu'un يعني ناضج. En tout cas, j'ai apprécié d'avoir eu des responsabilités durant mes stages et approfondi mes compétences. Je suis du genre social et je sais m'adapter. أنا كتقولين بأنهم أنا واخا ما عنديش تجارب قلال ولكن هذا ما كيمنعش أنني قدرت بزاف التجارب اللي عشتهم. وانا واحد الانسان اللي هو يعني عندي النضج في شخصيتي وفي جميع الحالات انا كنقدر بزاف الريسبونسابيلتي والمسؤوليات اللي تعطات ليا في لي ستاج وزدت عمقت المهارات ديالي. وهكا انا نقول لكم بانني شخص اجتماعي جدا وهذا الشيء كيعاونني انني نتكيف مع الوضع. هنا غادي ندوزو للسؤال اللي قلت لكم كيتطرح ديما pourquoi avez-vous choisi d'être un enseignant ou une enseignante. علاش اخترتوا تكونوا استاذ. هنا تقدر تقول j'ai choisi ce métier pour deux raisons. اخترت هذا الميتي pour deux raisons جوج الاسباب. d'abord parce que c'est un métier d'avenir اخترتها لانها مهنه الانسان يكون فيها مستقبله et aussi parce pardonnez-moi هنا كاين واحد الغلط parce qu'il correspond parfaitement à mon profil. ودي المناسبه البروفيل ديالي من هذا من لي بون فور ومن التكوين ديالي مناسبه جدا. وهنا كاين طريقه اخرى تقدروا تجاوبوا بها. J'étais toujours été passionné par les enfants. ديما كيعجبوني الاطفال وكنمثلوا بالنسبه لي الشغف et depuis tout petit ولا toute petite je rêvais d'exercer ce métier. مي كنت صغيره انا كيعجبني ندير هذا لو ميتي. كاين حاجه واحده اخرى je serais très fier ou la très fière pour la fille ou pour la femme, je serais très fière d'être enseignante parce que je crois fermement يعني أنني كنتيق جدا ومن بالمبدأ ديال أنه l'éducation est la base d'une société. التعليم والتربية هو أساس المجتمع. هذا علاش أنا كنختار هذا المهنة. وتقول ce qui me passionne dans ce métier اللي كيخليني نرغب في هذا الميتي هو les enfants
les enfants حيتاش تقدروا تقولها بهذه الطريقه les enfants حيتاش la relation qu'on pourrait établir de jour en jour حيتاش العلاقه اللي نقدروا نديروها بيناتنا انا والاطفال كل نهار sera riche غادي تكون غنيه جدا حيت سي كو زعما سي سو كو جيم يعني الحاجه اللي كتعجبني في البريمير هو nous sommes ensemble 5 heures par jour 6 jours par semaine et nous par semaine pendant 10 mois nécessairement on crée des liens يعني نقولوا يعني obligatoirement غادي نقولوا يعني هذه المده اللي كنبقاو مع بعضياتنا غادي نديروا علاقات زوينه و nous évoluons tous ensemble يعني كنتطوروا مع بعضياتنا حيت انا كنحضر وهما كيتعلموا معايا فحنا كنتطوروا بجوج اي جيسي دو لي ريسبونسابيليزي كنعلمهم المسؤوليه حيتاش في هذه المهنه كتعجبني لانني كنخليهم يكونوا فخورين براسهم عندهم ثقه في النفس ou je veux qu'ils aiment venir à l'école ou كيعجبني انهم يكونوا جايين للمدرسه حيت كيبغيو يجيو ليها يعني je veux qu'ils aiment venir à l'école et leur transmettre de bonnes valeurs ونقليهم القيم المهمه والمفيده لهم في حياتهم. في لافان ديال الفيديو شكرا لكم نتمنى تكون بريزونطاسيون ونجاوب على السؤال اللي غادي يفيدكم ابوني في لاشين باش تدعموني وجيم لاباج راه كاين لتحت والله يوفقكم.